تخيل كده انك لو كنت بتشتغل دكتور في الحرب العالمية التانية، كل وظيفتك انك تعالج كل الجنود المصابين اللي موجودين حواليك في كل مكان وعمالين بيصرخوا من كتر الوجع، وفجأة يخلص منك مسكن الألم الوحيد اللي معاك، هتعمل ايه؟ على فكرة ده بالظبط نفس اللي حصل مع الدكتور هنري بيتشر في الحرب العالمية التانية، لما كل المورفين اللي معاه خلص قام مدي الجنود اللي عمالة تتألم وتتوجع محلول ملحي على اساس انه مورفين، وبين كل فترة والتانية يطمنهم ويقول لهم ان المسكن اللي خدوه ده هيخليهم احسن. الفكرة بقى ان حوالي 40% من اللي خدوا المحلول الملحي ده بقوا احسن فعلا. انت فاهم يعني ايه انك تخلي نص الناس اللي عندهم ألم جسدي يخفوا من الولا حاجة؟ اللي عمله الدكتور هنري بيتشر ده معروف في الطب باسم ذا بلاسيبو افكت او تأثير الدواء الوهمي، وبلاسيبو هنا كلمة لاتينية ترجمتها I shall please. طبعا انت هتقول لي وانا يعني فهمت الكلمة الاولانية عشان تقول لي التانية؟ بص يا اسطى، الكلمة دي ترجمتها بالبلدي كده هرضيك، وكلمة بلاسيبو بتتقال بعد كده على اي دواء وهمي واخد شكل الادوية الحقيقية، سواء كان حبوب او حقن او حتى شرب، بس باختلاف انه مش بيكون داخل فيه اي مواد كيميائية زي الادوية الحقيقية. وفي الخمسينات بقى استخدام البلاسيبو او الادوية الوهمية دي حاجة اساسية مع ظهور الادوية الجديدة، بمعنى ان عشان اي دواء جديد يعتمد من ال FDA اللي هي إدارة الغذاء والدواء، لازم العقار الجديد ده يدخل في اختبار اسمه بلايند بلاسيبو تيست. الاختبار ده بيكون عبارة عن مجموعتين من المرضى اللي هيختبروا عليهم الدواء الجديد، نصهم بياخد الدواء الحقيقي والنص التاني بياخد البلاسيبو او الدواء الوهمي. وطبعا كل المرضى اللي بيدخلوا الاختبار مش بيبقوا عارفين اذا كانوا خدوا الدواء الحقيقي ولا البلاسيبو، والدواء الجديد لو عمل نتائج ملحوظه اتغلبت على نتائج الدواء الوهمي كده بيبقى الدواء الجديد ده نجح وبيعتمد من ال FDA. وده بيكون اختبار احادي التعميه، يعني واحد بس من الطرفين هو اللي مش بيكون عارف اذا كان خد الدواء الحقيقي ولا البلاسيبو، وبيكونوا المرضى طبعا. ويا سلام بقى لو الاختبار ده بيكون ثنائي التعميه، يعني الدكتور هو كمان ما بيكونش عارف مين من المرضى خد البلاسيبو ومين اللي خد الدواء الحقيقي. وده طبعا علشان يمنع الدكتور اللي بيعمل الاختبار ده انه يتحيز للدواء الجديد، وخصوصا لو كان متحمس ليه. طبعا كل الكلام ده في حاله ان الدواء الجديد ده اول دواء نزل للمرض ومفيش اي ادويه اتعملت قبل كده ليه. لكن في حاله وجود اي دواء قديم للمرض ده بيكون الاختبار بين الدواء القديم والجديد، وده علشان يقارنوا اذا كان الدواء الجديد ده بيدي نتائج افضل ولا لا. بس السؤال بقى، ازاي اي دواء وهمي ملوش اي فايده على الجسم ممكن يخلي اي مريض يخف او حتى يحس انه بقى احسن؟ في بعض الدراسات فسرت الموضوع ده بان عقل المريض لما بيصدق ان الدواء المزيف ده حقيقي وممكن يشفيه، بيبتدي المخ يدي اشارات للجسم بتخليه يعمل شويه تغيرات فسيولوجيه، زي انه بيقلل هرمونات التوتر اللي منها الادرينالين اللي بتبطئ الاثار الضاره للمرض. ده غير كمان انه بيفرز مواد كيميائيه طبيعيه بتسكن الالم زي الاندروفين. وده بيفسر ليه المرضى اللي كانوا بياخدوا البلاسيبو في اختبار الادويه الجديده كانوا بيقولوا دايما ان حالتهم بقت احسن. ويجي هنا بقى سؤال مهم انت ممكن تكون ما خدتش بالك منه، هو ده مش ظلم للمرضى اللي بياخدوا البلاسيبو في اختبارات الادويه الجديده دي، وخصوصا لو كان مرضهم ده خطير والدواء الجديد ده طلع فعال فعلا؟ هستنى اجابتك في التعليقات. ولو عجبتك الحلقه ما تنساش تدخل على القناه وتشوف الحلقات اللي فاتت وتعمل سبسكرايب علشان تشوف الحلقات اللي هتنزل جديد، واشوفك الاسبوع الجاي يا بطل.